مرحبا بكم في لاشين ديالي سيدز. اليوم راح ندير لون دي فيديو لي بلو بيزار باسكو راح نهضر على لا ميتافيزيك، على ان اسبي اللي يكزيستي بارتو دوكا في الجزائر. بون لا سونتي مونتال elle n'existe pas كيما قلت كيما بديت لا فيديو اللي فاتت، مي لا ريزيستونس اللي حنهضر عليها اليوم elle existe partout dans le monde، surtout في دي بيي تاع low consciousness كيما الجزائر ولا كيما لي بيي تاع you know مانيش حاب نكثر الهضره مي you know على بالكم شنو راني نهضر. فوالا درك نبداو لا فيديو، نبدا نهضر لكم على شنو هي لا ريزيستونس واش راح تدو منها وكيفاش تقدروا تفهموا لا ريزيستونس تاع الصح، ماشي لا ريزيستونس اللي كي نقول لكم هكذا تجيكم في بالكم اباري الا تعرفوا لو كونسيبت من قبل. قبل ما نبدا نهضر على ريزيستونس كاين ان بروبليم اللي عندي انايا في لا كوميونيتي تاع لو ديفلوبمون بيرسونيل. داكور لا كوميونيتي تاع لو ديفلوبمون بيرسونيل تراديسيونيل هدايا تاع فوكس اون ذا بوزيتيف، كونسونطريفو سور لو بوزيتيف، لي افيرماسيون، لازم يو هاف تو ثينك، لازم تفورسي روحك دير عفايس. باغ اكزومبل نتايا ما راكش حاس روحك، ما عندكش لا كونفيونس اون توا، تبدا تقول I'm confident, je suis confiant. تبدا تعاود غير هذوك les affirmations. انا pour moi c'était le truc le plus stupide اللي قدرت تجيبو la communauté تاع développement personnel traditionnel. داكور صح. دوك انايا نفهمكم واش راني حاب نقول بهاد العفسه وعلاش راني ناتاكي. بون مانيش ناتاكي مي راني I'm revealing، راني جو dévoile des vérités اللي ماشي انا اللي جبتهم بيان سور، دي مونتور ا موا كاين عباد تعلمت منهم هاد لي كونسيبت هادوما. لو كونسيبت هذا كاين في لو فيزيك وكاين في لو ميتافيزيك. عندنا لا ريزيستونس، داكور كاين ريزيستونس في الدنيا، كاين ريزيستونس على كلش اللي نديروه. باغ اكزومبل عندنا لا ريزيستونس اللي جايه في الاكستيريور، في لو فيزيك، في لو موند فيزيك ديالنا هذايا. باغ اكزومبل عندنا نتايا راك حاب باغ اكزومبل تروح لكاش بلاصه، عندك خدمه على 8 تاع الصباح، بصح وشنو كاين لا ريزيستونس تاع انت ما رقدتش بكري، ما تقدرش تنوض بكري، ومن بعد نوض تاع 8 بيل، ومن بعدك رايح اون روتار. هذه سي اون ريزيستونس. باغ اكزومبل نتايا راك حاب تكون الاز مع عباد الاز اللي ما يجوجيوش، مي وشنو تلقى روحك مع عباد اللي يديرونجيوك، اللي يجوجيوك بزاف، اللي ما يريسبكتيوكش. هذه لا ريزيستونس. داكور هذه لا ريزيستونس اكسترن صح. بصح وشنو كاين اون ريزيستونس في الانتيريور ديالنا، في قلوبنا ولا في لو بسيشيك ديالنا ولا في لانكونسيون ديالنا. نعطي لكم دي زيكزامبل. نعطي لكم قبل ما نعطي لكم ان اكزامبل نعطي لكم اون انالوجي اللي كي فا إلوستري هاد العفسه هذه. سوبوزون كاين اون ريفيير، كاين نهر او يجري، المسار تاع النهر هذاك راهو يجري فور. داكور ابخي عندنا زوج عباد يعوموا، واحد يعوم من الجهه تاع النهر هذاك تاع لو كورون تاع النهر، وكاين عبد اللي يعوم الكونترير تاع الجهه هذيك. داكور بيان سور اللي راهو يروح في الجهه تاع لا ريفيير راهو يتبع الفلو تاع لا ريفيير. بصح وشنو البنادم اللي راهو يعوم كونتر، راهو كونتر ذا ستريم. على بها يقول لك في كي يهضروا على consciousness، على لا conscience، الوعي هذايا، يقول لك stream of consciousness parce que la conscience métaphysiquement elle est représentée métaphysiquement métaphysiquيا معبره، elle est représentée comme une rivière كيما النهر، parce que la conscience ديالنا تمشي، parce que الى نجو نشوفوا la conscience جايه برا على لو كور ديالنا. ابخي عندنا الدماغ اللي هو لو فلتر
تاع لا كونسيونس هذيك اللي يبعث لنا دي زيموسيون اللي يبعث لنا دي بونسي ولا دي زيماج داكور. هذه سي اون فيديو نزيدو نهضروا بلو بروفونديمون على هاد العفسه. عندنا هذا لو جون تاع لا ريزيستانس اللي جاي فينا لداخل، كيما باغ اكزومبل نقولوا بلي انا راني حاب نجيب دراهم بزاف في حياتي. هذه سي اون ايدي كونسيونت، دوكا راني حاب ندير دراهم. بصح شنو عندنا اون اوتر ايدي اللي جايه في لانكونسيون اللي تقول لك دراهم يبدلوا البنادم، على بالك دراهم يقدروا يرجعوك ميشون، دراهم عيانين. لا بلوبار هذه في الجزائر بزاف كيشوفوا واحد عنده بزاف دراهم ايتو بون كاين عباد صح سرقوا في الجزائر، بصح شنو كاين عباد اللي صح خدموا وجابوا دراهم هذوك. كاين كيشوفوا واحد عنده طوموبيل شابه ولا دراهم يقول لك باباه مدلو سرق. هذه سي اون ايدي، هذه سي اون ريزيستانس ليدي ديالك تاع تروح تجيب دراهم. وهاد العفسه ما راهيش رايحه على بالي يقول لك ما تجوجيش عباد باسكو ما راكش رايح تأذي العباد هذوك اللي جوجيتهم، مي راك رايح تأذي روحك باسكو هذه سي اون كرويونس ابليف اللي راهو في لانكونسيون ديالك راهو يجبد فيك داكور. باسكو لينيرجي تاع لانكونسيون راهي تخمم بلا ما نفيقوا على بها انكونسيون، اللاوعي ما راكش واعي بها، راه ديفلوبات لك ملي كنت صغير. سي اون كرويونس لي لا سوسيتي ديالك عطاوها لك. on nous a empoisonné voilà la société هذه. بون ميم سي صح نزعفوا كي نفيقوا نعرفوا هاد العفايس اللي صح اكزيستيو، بصح شنو نسيو نتعلموا we forgive them من بعد we forgive ourselves après la résistance تروح. نعطيكم un autre exemple ولا deux autres exemples تاع la résistance interne هذه اللي فينا. كيما باغ اكزومبل نقدروا نقولوا البنادم راهو حاب il veut perdre du poids، راهو حاب ينقص لو بوا. انايا غير ريسامون نقصت 8 كيلو. نقصت ديجا البوا في حياتي، بصح شنو هاد الخطره جي بري اون ابروش ديفيرونت اللي رحت شفت لا ريزيستانس اللي عندي باسكو علاش اشاك فوا نقص في البوا هذاك بصح شنو يعاود يولي لي لو بوا. كانت عفسه في لانكونسيون ديالي هي اللي كانت ديرونجي فيا، هي اللي كانت دائما تديني فيغ لو كوتي هذاك تاع لا جو غاني لو بوا هذاك داكور. سيبوزون بنادم حب يقول لك بلي جو بيردر دو بوا، يروح يبدا يدير ان ريجيم، يبدا يسونطرين اي تو ما ياكلش نابورت كوا اي تو. بصح شنو ابري 15 جور يبدا يتشيتي، يبدا يجيه بزاف ديفيسيل ما يقدرش. سي كوم سي ينوض صباح ولا ينوض في الليل او ميليو دو لا نوي يروح يبدا ياكل شي ياكل يبدا يخربها هكذا. هو على بالو بلي واش راه يدير عفسه عيانه بصح ما راهوش يكونترولي روحو. هنا وين تجي لا ريزيستانس. لا ريزيستانس تاع الصح، لا فغي ريزيستانس ما تخليكش دير واش راك حاب. سي كوم سي عندنا دوبل بيرسوناليتي، وكاع في الدنيا هذه كاع الانسان عنده دي زاسبي. هذه سي اون اوتر فيديو نهضر عليها. بصح وشنو لازم نعرفوا بلي كي تحب دير عفسه شوف ليدي كي اوبوز هذيك العفسه، ريماركيو. ابخي دون ان فيتور بروش تاني نزيد ندير لكم اون اوتر فيديو اشاك فوا نقول لكم ابخي ندير لكم اون اوتر فيديو اللي تهضر على كيفاش ندخلوا في لا ريزيستانس اون لا ديتيكت ومن بعد نخدموا بها باش تولي لا كونسيونس ديالنا ولي زاكسيون ديالنا aligned نروحوا في جهه واحده، ماشي اون انرجي تجبد من لانكونسيون وفي لو كونسيون اون انرجي راهي تديك بزاف واعره. تقدر تكون اون ريزيستانس فيزيك تاني في لو موند اكستيريور. كيما باغ اكزومبل انا هذه صارت لي بزاف في لي سيركل سوسيو، من داك نلقى روحي مع عباد اللي انا اوفون لا ريزيستانس ديالي ما رانيش حاب نهضر مع العباد كاع. بصح شنو كوم انا جي ان تروماتيزم اللي لقيت روحي وحدي بوندون ان مومون وين ما كانوش عندي بزاف لي زامي، ما كنتش ندور مع عباد اي تو، جيتي با اكسبتي فريمون. كاين اون ريزيستانس هذيك اللي من تحت تخوفني، تقول لي بلي دايم واحد ما يحبك، واحد ما يحب يهضر معاك، والعباد هادو ما يعيو كاع راهم كونتراك داكور. بصح شنو ليدي كونسيون ديالي سيتي لازم نروح نهضر مع هاد العباد، لازم نفورسي روحي سينون نريح وحدي، سينون نلقى روحي وحدي داكور. مازالني نخدم بهاد العفسه باسكو سي ان تروك
بزاف قديم فيا سي ان تروماتيزم قديم من لونفونس تسمى I'm reconnecting with the child self. اني ريسامون درت ان ايفينمون في سابلات بروشينمون ندير ان ايفينمون لو ميم اسمه العنان نديرو في بلاصه واحده اخرى و سي فولي ارواحو دونك بارطاجي لا فيديو من دوك نقول لكم in the middle of the video بارطاجي لا فيديو باش يعرفوا العباد وارواحو لا ديرنيير فوا وريت لهم كيفاش how to release resistance كيفاش يخرجوا هذيك لا ريزيستانس داكور صح سيبوزون راكم مريحين مع عباد مع بنادم هكذا نتوما ما تحبوش فورسيمون تحبوش هذيك لا بيرسون بصح شنو تقولوا اي لاف يو نحبك نشتيك نو ومن بعد شنو غير تقولوها تحسوا اون انرجي اللي تطلع هكذا فيكم اون سونساسيون نيجاتيف اللي شغل تقول لكم نو راك تكذب وهذه ça crée un problème un grand problème une dissonance cognitive cognitive dissonance a clash of ideas لداخل ومن بعد ما نولوش align ما نولوش authentique مع روحنا ما نكونوش honnête مع روحنا تاني نكونوا un peu hypocrite pour ne pas juger parce que c'est مع les circonstances كيفاش انا عايشين في la société c'est normal نكونوا fake c'est normal parce que la société هذه elle ne fait que promouvoir fakeness هذه fake l'hypocrisie لازم دير عفايس باش تكون accepted وما لازمش تكون روحك داكور هذا هو لو بروبليم صح وشنو هي العفسه اللي راهي تخلينا عندنا بزاف لي بروبليم مع لا ريزيستانس كاين عباد بزاف اللي they release the resistance هاد لا ريزيستانس تخرج منهم سبونتانيمون بصح وشنو سا ديبون كيفاش لي سيستيم نيرفو ديالهم ابيجينيتيكمون لي زونسيتر ديالهم اسكو السيستيم نيرفو ديالهم كيزيدوا عندهم ان سيستيم نيرفو صحيح بصح كاين عباد واحد اخرين اللي عندهم سيستيم نيرفو ضعيف هادي ابخي نهضروا على لا فيزيولوجي تاع هاد لي بروبليم لا سول شوز اللي راهي تخلينا نسيو نديرو عفايس بصح ما نقدروش نديروهم ما نقدروش نكونوا at peace with ourselves c'est la réaction ديالنا envers la résistance هذيك كاين عباد اللي يحب يدير كيما انا باغ اكزومبل نحب ندير عفايس نروح نطلع هكذا ندير عفايس نهضر مع العباد ايتو ومن بعد شنو نحس بلا ريزيستانس هذيك غير تجيني لا ريزيستانس واش ندير نبعثها to the unconscious نخبيها نهرب منها نروح ناكل الماكله نروح نشوف ان فيلم باش نهرب من لا ريزيستانس هذيك مانيش نقول لكم الماكله ولا تشوف ان فيلم ولا عفسه عيانه مي كاين دي فاسون من داك on les utilise inconsciemment comme des outils de كيفاش يقولوا de loisirs اللي يهربونا على لا رياليتي على واش عندنا فينا لي سونساسيون اللي يطلعوا لنا لا ريزيستانس كاين بزاف عباد تجيهم لا ريزيستانس envers la perte de poids يكون يدير لا ديات ديالو يسونطرين تو بصح شنو من داك ما يقدرش يكونترولي روحو لازم يدير عفسه كي روين هذاك لو تروك elle va ruiner le développement ديالو و le but ديالو اللي راهو حاب يروح ليه داكور تما هادي لا ريزيستانس كاين عباد كي ريزيست على لا ريزيستانس ما لازمش تريزيستي لا ريزيستانس هادي اللي راهي لداخل فيك كي بارادوكسال باسكو دو تقولوا لي او كيفاش تما ما نريزيستيهاش تما نسمع لها وتما ما نديرش واش راني في الدنيا هاديه ونريح اون بيرسون بزاف تريست نو هذا هو الفخ هذا هو ذا تراب حنا نخافوا نقولوا باللي لو كان نريحوا ممكن نسمعوا لهذيك لافوا اللي فينا رانا رايحين صح ما نديروش واش رانا حابين لو كاين دو ديفيرونت فاسون ابروش كاين لابروش الاولى اللي هي تسمع لها ومن بعد تريح من بعد تزيد كيفاش نقولوا تزيد تريح معاها تامن هذيك لا ريزيستانس وتقول بلي صح هذه لا رياليتي ومن بعد تولي ما دير والو من الجهه الاخرى نو كي تسمع لا ريزيستانس هذيك تسمع تكتب عليها باغ اكزومبل individuation تبدا تكتب سي كوم سي انت تدخل في هذيك لا ريزيستانس لاسبي هذاك لي بيردو لونفون اللي راهو بيردو فيك تكتب في ورقه تبدا تكتب واش يخمم باسكو يقول لك whatever you resist persists tout ce que tu résistes persiste العفسه اللي تريزيستيها البيرسيست تزيد كتر وكتر هذه مام في لا فيزيك كاينه العفسه اللي تريزيستيها تزيد كتر داكور كاين ثاني
لازم تاكسبتي هذيك لا ريزيستانس. كي تاكسبتيها لتما راك رايح تفهمها. يقولك you can't have what you don't understand. Tu ne pourras jamais avoir ce que tu ne comprends pas. jamais راك رايح تربح عفسه ولا تجيب عفسه اللي ما تفهمهاش. jamais. même في les relations. لو كان انت راك en relation avec une personne لو كان ما تفهمش كيفاش لا بيرسون هذيك تخمم واش راهي حابه دي ايموشنال نيز ديالها ما راكش رايح tu vas pas la voir. voilà. The truth هذه c'est une vérité 101. Truth 101. D'accord? Donc, la première étape, c'est de ne pas résister la résistance. لازم نحو les réactions négatives ديالنا لهذيك la résistance. Parce que c'est comme un enfant en nous راهو يسمع عنا عفسة ولازم نسمعوا له. لازم نريحوا معاه ومن بعد شنو à chaque fois نريحوا معاه we accept. acceptance تزيد. acceptance تزيد هاي like the conscious the unconscious ومن بعد boom integration. كي تجي integration تولي دير عفايس لينيرجي ديالك تولي flowing كيما لا ريفيير هذيك تولي تتبع لا ريفيير هذيك. باسكو لو كان تريزيستي لا ريفيير كيما ليكزامبل هذاك سي كوم سي نتايا راك زدت رميت حبيله لهذاك السيد اللي كان يعوم كونتر لا ريفيير وراك تزيد تعاون فيه باش يريزيستي لو كورون تاع لا ريفيير هذيك كي that is detrimental to our health. ماشي مليح. ce n'est pas bien كاع. دونك كاين تاني ان اوتر اكزومبل اللي انا حاب نهضر عليه اللي انا بيرسونيلمون سوفريت معاه بزاف هو لا كولير. انا جافي بوكو دو كولير كي كنت صغير كي كنت بلو جون باسكو à travers mon développement ملي كنت صغير كنت surrounded كنت entouré par des gens اللي ما acceptaونيش كي نزعف. après qu'est-ce que j'ai développé I split the personality. C'est comme si تقسمت la personnalité ديالي. le côté هذاك اللي يزعف l'aspect qui est naturellement humain لو كان تاكسبتيه تولي لا كولير هذه sans la colère ما نقدرش نقولوا نو ما تقدرش دير لي ليميت لروحك sans la colère تولي هكذا مفتوح بنادم اللي يجي الريح اللي يجي يديه. Donc la première partie c'était la colère هذيك اللي خبيتها و une autre partie c'est جونتي لازم نكون جونتي لازم نكون نمشي على البيض على البيض باش ما نكسروش. بصح واش كان يصرى كنت اشاك فوا ناتوريلمون كي واحد il me dérange نزعف هكذايا واش يصرى لي نزعف على روحي كي نزعف كي سي كوم لا ريزيستون نريزيستي لا ريزيستونس ديالي ومن بعد شنو نزيد نزعف ومن بعد نطرطق. هادو هما لي فوكالم هادوما. انايا كي تجي واحد يقول لي جو سوي ان فوكالم ce n'est pas une qualité. Il faut pas être jugé. ما لازمش تجوجي بلي ما لازمش تكون you don't have to disown your anger. Oui, you don't have to disown your anger. Bien sûr. بصح شنو il faut pas تكمل فيها تقول بلي لازم شغل انا جو سوي ان فوكال وانا جو سوي لو جون اللي ما نزعفش من بعد نترتخ. نو il le faut pas. d'accord. لازم تفهم بلي لا كولير elle fait partie de l'humain. donc anger يقدر يكون resisted تاني. انا qu'est-ce que j'ai fait تعلمت نaccepter my anger by boundaries. بديت ندير دي ليميت لي جون عفسه لي ديرونجيني نقول نو ميم سي كنت نحس روحي بنادم عيان باسكو لا ريزيستونس ديك كانت تقول لي انت عيان لو كانت تبين لو كوتي ديالك اغريسيف هذاك اللي شغل يدير لي ليميت للعباد يحبسهم في بلاصتهم. مي ما لازمش نخلو روحنا نخمو هكذاك. داكور. بون عندنا كالكو تروك اللي نهضروا عليهم. فوالا هادي these are my notes. لا ريزيستونس ما لازمش نريزيستيوها جامي نريزيستيو هاد لا ريزيستونس باسكو ديروا في بالكم باللي وين تلقاو لا ريزيستونس في الدنيا هاديه تلقاو بزاف لي بروبليم. لازم نتعلموا ناكسبتيو لي زاسبي ديالنا كاع بالعيان بالمليح. داكور. على بها نقول لكم باللي acceptance يقول لك باللي oneness هي الصح في الدنيا هذه. و bien sûr do not fake it. الا تقلقت بين بلي تقلقت ما تعديش برك عباد بين بلي تقلقت. الا حاس عفسه هكذا ماكش حاب ديرها ما ديرهاش
ne résistent pas les parties ديالك اللي راهم في l'inconscient parce que لو كان تريزيستيهم راهم رايحين c'est comme des personnalités différentes راهم رايحين يجبدوك ويفسدوا لك حياتك انت لازم تاكسبتيهم باسكو راهم يسيو بروتيجيوك هذا هو لو ميساج اللي راني حاب نلحقو من هاد العفسه من هاد لو بوين يبدا لامور دو سوا تاع الصح سيلف لاف تاع الصح سي كي ناكسبتيو هاد لي كوتي لي بلو سومبر تاعنا. Voilà, merci beaucoup. May my seeds become your trees.